بخير، كنتمنى تكونوا في احسن حال. اليوم جبت لكم واحد الفيديو جديد اللي كنتكلم فيه على الطريقه ديالي اللي كنحارب بها السعال عند اولاد الصغار. اشنو الحل اللي كندير باش كنقضي على الكحبه او السعال عندي في الدار بواحد الطريقه او بواحد الوصفه اللي هي طبيعيه، وكنظن انه بزاف ديال الناس كيعرفوها. طبيعيه جدا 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 وهو العسل والثوم فقط. هادشي اللي كندير معظم الوقت في على زعما ملي كيكونوا وليداتي لا قدر الله مرض بالسعال او بالكحبه. دابا قربنا زعما فصل الخريف بدا ومن بعد فصل الشتاء، بزاف ديال الوليدات كيمرضوا لينا وكنبغيو زعما نداويوهم بواحد الطريقه اللي تكون طبيعيه، واخا هما ما كيبغيوهاش لان كنلقى مشكله مع وليداتي، ولكن كنبزو عليهم. احسن حاجه البنات، احسن حاجه تعطيو لوليداتكم يكونوا مرض هو مواد طبيعيه، واحسن حاجه هي العسل والثوم. اشنو كندير انا في الصباح ملي كنوض على الريق كنعطي لهم هادشي. اولا كنشد الثوم هكا وكنقطعو زعما كنشلطو مزيان وكنخليه يجلس واحد 10 حتى كاع 15 دقيقه. لان علاش الثوم عنده واحد الماده اللي زعما ماده فعاله فيه، هي اللي كتحارب هذا الميكروب بحال الانتيبيوتيك. في هذه الماده مهمه بزاف، وكل ما ملي كتقطعوا هذا الثوم هذا ماشي دغيا تعطيوه لوليداتكم وتخليوه واحد 15 دقيقه بحال هكا حتى كيطلق كتلقى ديك الماده الفعاله فيه. ملي كيطلق كنزيد عليه كنديرو بحال هكا في واحد معلقه، الراس ديال المعلقه، وكنزيد عليه هاد العسل. هذا احسن عسل عفوا احسن عسل اللي لقيت وقريت عليه في الانترنت، اللي هو دواء مهم، زعما احسن عسل اللي باش تداويو به المرض ديالكم، وهو سميتو منوكا هاني. انا هذا جربته زعما فعلا ما عمرني ما نعوض العسل، ماشي ديال الماكله، ماشي ديال الحلوى او الصبيبي الحلوى، او هذا فقط للدواء فقط. هو منوكا هاني وفيه كات منوعه. هذا اللي خديتها سميتها كومفيتا، راه شريته من امازون. البنات اللي في امريكان او زعما امازون ولات عالميه تقدروا تشريوه من تما. انا نحط الرابط ديالو في الاسفل في صندوق الوصف، لا بغيتو تمشيو تشوفوه. هو المذاق ديالو حار شويه، ماشي حلو بزاف، شويه حار، وما كيكونش في اي بلد. البلد الوحيد اللي كيجي منه هذا المانوكا هاني ومن نيوزيلندا كما كتشوفوا، وكيجي فيه زعما هو متنوع. هذا العسل هذا كيجي فيه الدرجات، بحال هذا اللي شريت هو 15، كاين قل من 15، كاين 10، كاين 20. كل ما كتزيدي في العدد كيطلع الرقم ديالو كيطلع، كل ما كيكون هذيك الفعاليه ديالو قويه. هذا ديروا بالكم الا بغيتو تشريوه. انا شريت هذا 15 بلس وجاني مزيان، ما عمرني ما جربت اكثر من 15. ان شاء الله المره الجايه هنحاول ناخذ 20، لانه دواء زوين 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 زوين. كينفعني انا في البرد، كينفعني مع الوليدات واخا كيجيهم ماشي تلهي، ولكن كنبزو عليهم، كنعطيو لهم كما قلت على الريق. يلا كيفيقوا الصباح على الريق كنعطيه لهم. وبالتجربه ديالي زعما مع الثوم حتى هو في ظرف 3 ايام او 4 ايام ما كيبقاوش يكحبوا بزاف. احسن من هذوك زعما كاين السيرويات والادويه اللي كتشريو من الصيدليات. هذا احسن علاج البنات، احسن علاج.
كنستعملو حتى ملي كيكون زعما كاين حلقي مزير بحال الحلاقه او شي حاجه بحال هكاك، دائما كنستعملو وما عمرو ما كيخيبني. زعما كاين الا قدرتو تاخدوه، غنخلي كما قلت الرابط ديال هذا الويب سايت اللي خديتها غنحطو لكم في صندوق الوصف، ولا كان بامكانكم تاخدوه خذوه. انا غنحل لكم وهتشوفوا كيفاش داير من الداخل. انا ما بقاش عندي بزاف، خاصني ضروري نوردريه. هانتوما كما كتشوفوا كي كيبان بحال اللون ديالو بني شويه غامق ديال الضوء. هانتوما شفتوا. المهم انا هذه هي اللي كان الطريقه ديالي اللي كندير باش كنحارب البرد عند الوليدات الصغار. هانتوما كيفاش كيبان بالثوم والعسل، وهذا احسن علاج. بحال البنات اللي هنايا في امريكا، ما عرفت واش نيت في كندا كذلك او لا. البنات اللي في امريكا كيعرفوا انه هنايا في الصيدليات ما كاينش غير السير وخذ السيرو ديال الكحبه. شويه مزيرين لان كيقولوا انه ما كي زعما ما شويه صعيب على الدراري باش تعطيهم السيرويات في واحد لاج صغير. انايا فيما كنمشي كنشوف كنقلب على السيرويات كنلقى من 6 سنين الفوق، زعما قل من 6 سنين ما خاصكش تعطيهم السيرويات ديال الكحبه. فاضطريت انني نبدا نقلب على زعما وصفات طبيعيه اللي نقدر نعطي وليداتي ونكون زعما مهنيه باش ما يضرهمش. واحسن حاجه هو لقيت هذا العسل هذا منوكه هاني والثوم فقط، زعما كما كنقولوا دقه بطله. وكنتمنى يكون نال اعجابكم هذا الفيديو هذا، ولا عندكم اي اسئله خليوها لي لتحت وان شاء الله نجاوب عليها، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. يلا مع السلامه.